السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة هيا نتعلم الأردية، سلسلة الأفعال الأردية مع استعمالها في الجمل في الأزمنة الثلاثة. هذا مقطع ثالث لهذه السلسلة، وما شاء الله الناس يحبون هذه السلسلة كثيرا، فلذا أريد أن أكثر هذه السلسلة، وأريد أن أغير أسلوبي قليلا في المقاطع الآتية. فأرجو منكم إن ما اشتركتم قناتي فاشتركوا الآن وانشروا إلى أصدقائكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفعل الأول ہنسنا. ہنسنا معناه الضحك. ماضی میں ہنسا یعنی أنا ضحكت. حال میں ہنستا ہوں، میں ہنس رہا ہوں. ما الفرق بينهما؟ كل واحد منهما حال في الأردية، لكن الفرق بينهما هذا يأتي لبيان عادته أو لبيان قدرته. مثلا هو يريد أن يبين أن في قدرتي أنني أضحك، أو من عادتي أنني أضحك، أو هكذا. ولكن الثاني میں ہنس رہا ہوں معناه هو يعمل هذا العمل في هذا الزمان، في الزمن الجاري. فالمعنى لأول میں ہنستا ہوں یعنی أنا أضحك، أحيانا أنا أضحك، أو من عادتي أنا أضحك، أو أنا أستطيع أن أضحك، وهكذا. ولكن الثاني میں ہنس رہا ہوں یعنی أنا أضحك الآن. مستقبل میں ہنسوں گا یعنی أنا أضحك في الآتي، سوف أضحك. أمر تو ہنس یعنی اضحك. ثاني رونا. رونا معناه البكاء. ماضی وہ رویا، رویا معناه هو بكى. حال وہ روتا ہے یعنی هو يبكي، احيانا هو يبكي، او من عادته انه يبكي، او هو يستطيع ان يبكي، وهكذا. لكن الثاني وہ رو رہا ہے یعنی هو يبكي الآن، الآن هو يبكي. مستقبل وہ روئے گا، هو يبكي في الزمن الآتي. امر تو رو، ابكي. الثالث مسکرانا. مسکرانا معناه الابتسام. وہ مسکرایا، هو ابتسم. وہ مسکراتا ہے، وہ یبتسم. وہ مسکرا رہا ہے، وہ یبتسم الآن. مستقبل وہ مسکرائے گا، سوف یبتسم. امر تو مسکرا یعنی ابتسم. الرابع خوش ہونا. خوش ہونا معناه الفرح. ماضی وہ خوش ہوا یعنی هو فرح في الزمن الماضي. حال وہ خوش ہوتا ہے، هو یفرح. وہ خوش ہو رہا ہے، وہ خوش ہو رہا ہے یعنی هو يفرح الآن. مستقبل وہ خوش ہوگا یعنی سوف يفرح. امر تو خوش ہو، افرح. الخامس غمگین ہونا. غمگین ہونا معناه الحزن. وہ غمگین ہوا، هو حزن. وہ غمگین ہوتا ہے، هو يحزن. وہ غمگین ہو رہا ہے، هو يحزن الآن. وہ غمگین ہوگا، سوف يحزن. تو غمگین ہو، احزن. شكرا لكم على مشاهدة المقطع، وإنكم أنتم كذلك أعجبكم هذا المقطع، فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق، وانشروا إلى أصدقائكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.